واش الدراري كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان. راح نرجع لكم من جديد. الياس المالكي منوض الروينه مع streamer المغاربة اللي منهم فودكا، نحول، احمد الصابيري، بوكسعه، داناس، كدا ولا المهم هما جاو وراهم. شفت انا هاد ال streamer بحال بغاو يديروا انقلاب على الياس المالكي ملي شافوا مثلا الياس المالكي كان تيدخل الحبس وال views بحال شوية طاحوا وكذا، يعني بحال نساو راه الياس المالكي. شوف انا كندوي دابا logique، بدا يقول لي شي واحد كتلحسو قول اللي بغيتي عاود لامك. نساو الياس المالكي هو اللي شهر stream في المغرب، يعني هما راه كانوا بادين بودكا والصابر، oui كانوا نيمو تويتش كذا، ولكن اللي بدل ال système ديال ال stream المغربي هو المالكي. من الاخر تقبلها حقيقة، المالكي ضرب ارقام في يوتيوب في 2023، جا هو الاول فات سبيد، اي شو سبيد احسن streamer في العالم 2023. ولكن المالكي حمار في واحد الحاجة، شنو هي؟ ان المالكي كل ما دخلت الحبس وداك المشكل طرا ليه مع البرقادي وشي حوايج ما طراوش ليه، كان غيبقى غادي بحال ما هكاش، عمرو غيرجع يشوتي. ونتمناو ليه يبقى طالع لقدام. وهاد الناس نتوما داير فيكم الخير اصاحبي. كيك كنتو نتوما كتعرفوا كيك، نتوما في نيمو قال لك كنتو كتسنيو contrat كاع شحال 6 المليون 8 المليون، المالك راه ولاو الناس كيسنيو مع contrat حتى 40 مليون كاع. دوك streamer هو قال لك كيتخلصوا ب 40 مليون الشهر. يعني انا بصيفتي نكون streamer يدير معايا هاد ال plan، يجيب لي contrat وكذا ويجيب لي واحد المنصة وكذا، والله خويا نشكرو واخا ما عرفت شنو يدير. ماشي تنقول لك انا عبدو عيرك عبدو، ولكن انا نشكرك، يعني خيرك يبقى واخا نضحك انا وياك، كاين خيرك تيقول لك الله ما تنساش الخير، خيرك يبقى سابق عليا. ماشي انا تكون انت طالع نحس فيك ندير لك عشيري انت يا الياس نضحكوا معاك، وملي هو يطيح شوية اللعيبات نتوما تبداو باغيين تقلبوا عليه ولا تبداو ديروا عليه النقابة، حيت هو راه بامكانه ما يوريكمش نتوما. راه في 2023 بوحدو stream كيطلع 100,000 200,000 كذا بوحدو في كينغز ليغ طلع stream مليون الراس، هو الراس هو كيرياكتي، راه ما محتاجكمش نتوما. نتوما صراحة شابو ليكم، عرفتوا ترفسوا منه، عرفتوا تستغلوه بالروج، ولا عرفتوا تستغلوه الياس كذا اللعيبات، عرفتوا تجبدوا منه العاقه، حيت الياس تحايمر في هاد اللعيبة. كان عليه كما قال واحد الدري اللي شاروت لي من الاول براهم الاش ال يجيب شي يوتيوبر يلاه باينين فهمتي ويطلعهم. اما بحال فودكا صافي déjà معروفين، غير هو فهمتي نفخ فيهم الهيليوم. المالكي نفخ في streamer المغاربة الهيليوم من الاخر الدراري، تنقول لكم الصراحة streamer المغاربة ما كانوش كيضربوا اللعيبة ديال 10,000 5,000 views اللعيبات من غير les bots واللعيبات. المالكي نفخ فيهم الهيليوم ملي دخل المالكي stream تبدل بحال كتقول ميسي ولا ندخلوا الكره فهمتي. انا كنقول لكم دابا الحقيقة، لهذا اي streamer دار في الياس المالكي الخير ما تكونش خير. شوف واخا الياس عارفين هبيلو كيضحك، ولكن ما تنكرش الخير ديالو. راه ممكن شي الياس المالكي يكون ما كانش stream غيتطور للدرجة ديال دابا، كينغز ليغ وبيكي والتخربيق وكيك منصة. منصة كيك جات على قبل المالك، على الارقام ديالو. على المالك كون ما كانش يضرب لكم الارقام نتوما غتطلعوا معاه في الاول غتجيو تلحسوه. ياك هو شحال عارف فيكم في ال live ديال الانستغرام، واش كنتو غتجيو تلحسوه كون ما كانوش عندو دوك الارقام؟ تكونوش منافق، الله يرحم لكم الوالدين. ودوك البراهش اللي كتفرجوا دوك اللي كيضربوا على داركم فلوس تبقى تحال في فمك، تضحك هي ناري شنو قال لي والدراما، بقى حال في فمك. انا علاش الياس المالكي كيجيني احسن streamer في المغرب، وليد راه حتى واحد ما يحيد لي احسن streamer في المغرب باش ما بغيتو ارقام. انسان اخويا كيضحكني، انسان ناضي، واخا دابا ما بقاش كما كان في ال rythme، حيت انا عاذرو عنده ضغوطات، يعني لا دوا حيت هو اللي في الواجهة، لا دوا قال شي حاجة غيمشي غيغبر، حنا عارفين الضغوطات ديالو. نتمناو يهاجر المغرب يمشي للطاليان الشعبي كما قال هو، باش نشوفوا الياس المالكي بحله جديدة زوينة. زائد قال لك هادشي كامل نوضوا على قبل serveur ديال GTA. ورا المالكي الدراري by the way راه صايب واحد ال serveur اللي سميتو الشميشه، زوين، شفت ال teaser ديالو حطوه في الانستغرام. ودابا الياس المالكي خاصو يتعلم انه يبقى راسو سولو. حنا كنبغيو الياس سولو خويا، حيت خوتنا هو دابا شتي من الله كيبين لك شي ناس راه تقدر طيح بحال ما هكا مشيتي. شو هو دابا فهمتي في ال domaine، ما عمرش يقول لك اخوك في ال domaine عدوك، هو فهمتي معاهم في ال domaine ما يحملوش، كيطلع عليه مع القاعدة باش حيد انت ingénieur وهذا ingénieur، هاد ال ingénieur كياخذ 7 مليون انت كتاخذ مليون، واخا ما تبقى داوي شوية غادا تحسد تقول علاش دابا حسن منه. فهمتي ال plan الدراري راه الحسد في البشر، حنا فينا واحد الفطرة ديال الحسد، حنا محسادين واخا تقول ما محساش. واخا شي واحد يقول لك لا انا ما حاسدكش، ولكن هو راه داخلين حاسدك. انت تعرف شنو في عقله، حل ليه ال système ديال عقله وشوف شنو فيه، تخرب. قول لي راه شي خونا هادشي كامل هازو في قلبه وانا ما فراسيش هادشي، يلاه حيد.